صحيح والله، شفت معنا الاولاد الكل يعطيهم الصحه، ما قصروش. عملنا معناها rôle défensif باهي برشا. ما نعرفش معناها الكره هذيك بيلانتي ولا ماهيش بيلانتي، تفهم شيء هكا هو. خسرنا اليوم، مبروك للترجي، ونحاولوا معناها نطويوا الصفحة ونحضروا الماتش الجاي ان شاء الله. هي ما كانتش بعيد عليها، ما يعطي الصحه، ما نعرف كيفاش يحطها، وزيد معناها كي زلقت مع ال terrain مشت. لا بالطبيعة الاتحاد الرياضي المونستيري معناها وين تكور، معناها كان في terrain ولا لبرا باش تلعب على الربح. فما مع حبينا نسكروا التالي باش نلعب على ال contre-attaque، mais ما وفقناش ربي. هذاك هو، الجاي خير وكا. والله كل واحد ياخذ حقه وكا، اما ان شاء الله تطلع بيلانتي صحيحه باش ما نكونش ظلمتوا l'arbitre وكا.